اهلا بكم في يوميات منى حمدي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. رمضان خلاص خلص، كل سنة وانتم طيبين، ربنا يتقبل منا ومنكم ان شاء الله. هنعمل مع بعض النهارده الكبده الاسكندراني. ده نص كيلو كبده. انا اللي هتبلها الاول، بحط لها توم، فصين توم، والدقه اللي انا بعملها دي في التلاجة اللي هي فلفل احمر وتوم وملح. واحط لها كزبره ناشفه وكمون وفلفل اسود، واسيبها بقى ايه حوالي ساعه كده على ما اعمل المكرونه. هنبتدي بقى الاول نعمل الصلصه بتاعه المكرونه. احط الاول الزيت، وبعدين احط البصله. انا عايزه اقول لكم ان الطريقه دي للمكرونه بتخليها تحفه جدا وطعمها حلو قوي. هنحط الاول البصله اللي انا قطعتها دي، وبعدين احط يعني اسيبها كده تتقلب شويه لغايه يعني ايه قرب ما هتلون بس كده. يعني تبقى لونها زي بيج كده. هحط فصين توم واحط الدقه اللي انا بعملها دي واقلبها تقلبتين، وبعدين احط الطماطم واسيبها بقى ايه لغايه ما تتسبك. قبل ما احط الطماطم بحط كزبره ناشفه وبابريكا وفلفل اسود. ولما تحط بقى البهارات مع البصله كده وتاخد كده زي تعمل ريحه كده، بتدي الاكل طعمه حلو. اول يعني بتحط البهارات كده وتقلبها وتدي ريحه حلوه كده، تروحي بقى حاطه الطماطم واسيبها بقى ايه لغايه لما تتسبك، واكون بقى انا سلقت المكرونه واحطها على طول. هنا بقى هنعمل الكبده. طبعا الطاسه تخليها تسخن كويس جدا، وتحط الزيت وتحط الكبده وما تقلبيهاش، يعني لان لو انت فضلت تقلبي بقى في الكبده اول ما تتحط تلاقي الزيت بتاعها كده ايه بقى لونه مسود. يا دوبك بفردها بس كده في الطاسه كلها. وبحط لها بقى ايه الفلفل. هي المفروض بتحط لها فلفل حراق كلها، يعني فلفل اخضر حراق، بس عشان الاطفال مش تعرف تاكل طبعا الحراق، فانا كان عندي فلفل احمر والفلفل الاخضر ده حراق، فانا حطيته سليم عشان طبعا هي لما بتحط لها فلفل الاخضر الصغير ده حراق وتقطعيه بتبقى طبعا حراقه والعيال مش هتعرف تاكل يعني. فبعد كده بقى ايه بحط البهارات بتاعتي تاني، بحط كزبرة ورشة فلفل اسود ورشة كمون ورشة بهارات، ونسيبها بقى ايه ما نقلبهاش بقى غير فين بقى قرب ما هتستوي. اقعد بقى اقلبها. خلاص بقى كده قرب ما هتستوي بحط لها فصين توم واقلبهم فيها مع معلقة خل، و5 دقايق بالظبط وبنطفي النار ونعصر بقى عليها ليمونة. بحط الاول الخل 5 دقايق بالظبط، بعد ما بحط الخل واقلبه اطفي بقى واروح عصرة بقى الليمونة وسايباها، وهتبقى جميلة جدا. وفي الاخر هتبقى بالشكل ده. يا رب تكون عجبتكم الطريقة، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك لو عجبكم الفيديو.